آه الزولة يا رشنا زول فلاوان. أزل يا زيد عمر الزول يا جماعة. أم كتيري معاك ça va سليم ça va كاع الزول فلاك. الزول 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 ذا حمايان اشتيلات يا زيد عمر. salut الزول les hommes, merci les hommes, vive les hommes. محاينكم أجدكم إلا وكشفني ركزنا. salut mon pote عزدين نوردين نوردين الزول فلاك يا شيخ. ميرتي كيك ما زول فلاك ولا ديك. ça va كيما والعار ça va ça va. ميرتي تمقران تقلق ديال l'aéroport on attend l'embarquement. الميدا ساقي قال لي ظلي j'ai pas pu alors ساقي نوالر ثمورثنا vive ثمورثنا. Les hommes, c'est sur le terrain, les lâches à l'extérieur. كان غالا ندرقيق تتقارص نكونو نزنو زارة ثمور يعني ماشي الحركة. انا غالا نوض الماء. سفيان نزول يا جماعة. هذا ينظر على كام. C'est un plaisir de, avant de prendre l'avion, de discuter un petit peu avec vous, de vous dire qu'on est là. La marche arrière Rose. Voilà. Et il encore un live. هكا هكا ماذا وكا غير كل يسقلا فينا كاكي استحينا راه سينا راه سينا راه مولان دي قجان. يا ربي خماس ندير لي مثلا خماس ندير لي فيديو مسخرايس نشي طاح parce que زريغ زيرو leur شكون leur mentalité terroriste كنت ندير بفرحه في قيمه faut pas avancer. يقجن نسنير كل كل les pages نسن لو لو طيول يدمج السلاح نكد مع سندن جواتنا وانت دي la vidéo واش كان هذا سنين قيمت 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 tranquille قيمت. alors comme d'habitude الرقمة فين ايتش كاع عندي فوتو كرا les photos مثلا mais الشمال الثاني l'Angleterre ما تكشمض الجزائر des photos نيتش كاع ذاك الرقمة اثنين مقول كاع ميرشي يهضرك visage découvert داير كاز خيرك ما تكشمض الجزائر اتسيسين دا شي ذا ميرش ما تقيم دي l'Angleterre ذا وردو غلط تمرت الحرام هكا ثورة sans pitié. وين استحينا مثلا c'est vrai كولي غاون ال mouvement وين ال mouvement terroriste نون نغير هذه تمرت ديك système هذه فرنسا ولاش هكا mais وقت كون politiquement كون ويس الرقمات سي مولانا يوسف harcèlement menace de mort. الدين لابد نقولوا ملان يقجني يكون يشبن. J'ai la rage. يثمثل زمير غير هذا وقرار دفير، والله ما زمر غاس نسمحها، حق ربي ما زمر هذا غير دفير. لو كان هذه يفقو قرو او انت داود encore une fois القبيل حذر وين يديش كاع message اي ديني ذي فلك ما تروح النهار نهار شروق سنة قاعد انا سمعت دغ يغاض يكون الحال ني غاوند معليش جبد غيماني والسام الحق et après يتولى كخدمه مازال يدكاثن sans pitié مازال ذي قجان. Alors كاين j'ai pas de moyens ارجع la Kabylie ادنطق باللي تاكي تم راني توقيد الباطل ولا شو ودي نتقال. Alors كاين je vais utiliser les moyens les plus puissants, toutes les chaînes algériennes اتفضحها le MAK est terroriste افتحوا les preuves وكذا يدي menacés de mort هذو ولينا les photos تنسن sur l'écran et مالا bon appétit pour tout le monde. Après دقيقه تقرص à partir de demain je commence mes démarches. سمحتي مثلا ما تبصش même تنغل voilà كاين شو شو نخدمها جيغ oui, ils m'ont exploité, ils m'ont utilisé. ذكر زريغ باللي c'est un mouvement دي وين يدمني تقبالي زريغ باللي c'est un mouvement ارا ينغن une majorité des Kabyles في الاول يخدم عشتا en fin de compte فيها دي ماني واحد يتقرني حركي الحركه تكون حركي الفرحات يكزنزل الجزائر المروك الاسرائيل يكون دير كزني لا ماشي ديك سوا تم يروح هذا يروح هذا دير كيم l'Algérie ديال المروك كون دار كاز ويناه او رياض ما ديري دار كاز جات يركزني لا sur le terrain كون دار كاز وتشكاري مغبان الحبس. Alors taisez-vous, taisez-vous les makistes, taisez-vous, taisez-vous. ثورة القيمة هذا والقيمة هذا كي تغبل ديال الجزائر إني تزدو حركي إني تسكدي ياسير رقمت دمي هكا تغليم داك وين وري كل مرة شرية sans pitié. هذا نوريها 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 يماني الترجمة tous les jours ديما ولينا ترجمة tous les jours او القبيله ترجمة tous les jours. Moi, ce que je fais, je le fais pour les Kabyles. حق ربي 10% ودي قيمنا كنا راه نتكملها راه نتكملها والسنه العوار نور توفض dans toutes les chaînes algériennes. هايا حاضر وين يبغى دير كيما دير كيما c'est bon رقمتها في منون رقمتها تاع يوم ميت ايام دير رقمتها تسمى même يقجان. Voilà هيا مثلا c'est l'heure de l'embarquement غير تمديت تمديت ضعف روسي ونخمم تي لاي غادي نقصر شي طاح ensemble. تنميرت نوان. Je vous souhaite une excellente journée, mes frères et sœurs. Vive نكوني vive كادي سالنيف بالحركه.